بيان أصدقائي الأعزاء، السلام عليكم. شنا شابيتر 7 كملناه ديال لابواط أمير كملناه. شنا راه كانت فيه الحفلة، كان كله كونساكري للحفلة ديال عاشوراء. دابا اون كومونس شابيتر 8، اون فو فوار باج 151 152 153 154 اي بوتيتر غنوصلو لإون بارتي من لا باج 155. دابا لا ليكتير بور نو با بيردر دو طون، نكونو ان شاء الله نطلبوا الله ما نكونوش تقال عليكم. دونك ابري لي جور دو لياس دو لاشورا، جور دو لياس هي ديك الفرحة وداك الربع ايام اللي خضاو وداك الشيء كله، هذيك لياس اون جوا. Donc la vie reprit son cours normal, c'est-à-dire retomba dans son grisaille. Grisaille, بحال رجعت للعادة ديالها، عادة نورمال، سي زاكتيفيتي لي زاكتيفيتي نورمال ديال الفقيه، وراه هنا جر عطيه بوت تشري تربح وانت غادي. وغريزاي بحال ملي تنديرو الماء في المقله تيبدا يتلاح منه شي هذاك الديغوت وداك الشيء. دونك روتروفا سا مونوتوني، لا شالور كومونسا ا سيفير، بدات لا شالور، دي كولوني دو موش envahir la maison. Des colonies de mouches. La colonie de mouches, c'est une personnification d'Erina. حيت ما كنقولوش كولوني دو موش، كنقولو كولوني دي زونفون، كولوني شي حاجة استعمار ديال شي حاجة، ولا لي كولون، فهمتي. دونك بحال لي كولوني دو فاكونس، بحال لي كولون اللي كانوا عندنا هنايا، بحال بزاف ديال. دونك سي اون بيرسونيفيكاسيون. هنا اش قال؟ لا رومبلير، لا رومبلاس كوا، لا سيتادير لا ميزون. رومبلير دو لور بوردونمون، بوردونمون داك الزنزين ديال الزن ديال الدبان. دونك هنا لوغنير دو لور شيور، شيور هما داك اللي كيخليو الدبان، لاطراس اللي كتخلي الدبان. الدبانه تتكون ملي تنوض راه تتخلي بلاصه البيض ديالها، بحال البيض ديال كيكون كحل. دونك لي بينيز، لي بينيز هما دوك سميتو بحال البق، qui sommeillent dans les vieilles boiseries firent leur apparition. دابا البق راه تيكون ناعس في الشتاء وداكشي، راه تيكون داخل العود وناعس. في الصيف تيخرج، تيسخن عليه العود كيخرج. دونك هنا سيتي دو، واش قلنا هنا؟ لي فيي بوازغي فير لور اباريسيون، خرجوا. سيتي دو بوفر بينيز ايبويزي باغ لو فروا، بحال تيخرج هو في الاول داك لي بينيز قبل لا تيمص الدم ديال بنادم، تيخرج ضعيف وهادي. دونك علاش؟ حيت كان قاتله لو فروا، البرد. دابا كاين الصاد راه غادي يتبرع مع راسو. دابا ils étaient d'un brun poussiéreux de toute plate comme vidés de leur sang، بحال خاوين من الدم ديالهم. بيان. Quand nous nous installâmes dans cette pièce, leur tribu jouissait d'une grande prospérité. Ma mère leur déclara une guerre totale. Là, c'est une personnification. Leur tribu jouissait d'une grande prospérité. Là, ma mère leur déclara, ça veut dire rien. بلاتي اتونسيون، هنا غريزاي ها هي اللي قلنا قبيله، مونوطوني راه شلناها، دي كولوني دو موش شنا سي بيرسونيفيكاسيون. لا ميزون لا رومبليغ لا اللي قلنا هنا، هذه هي لا سا فيدير لا ميزون. دو لور بوردونمون، بوردونمون قلنا هو داك الصداع اللي تيديرو. لورنمون دو لور شيور، الاورني هي روندر جولي، هي تيردها تيعمرها بالشيور ديالو، داك البيض ديالو، داك الكحل تيكون كحل هو. دونك لي بينيز راه قلناها، لي بينيز شكون هما؟ Donc, sommeiller dans les vieilles boiseries. Boiserie, là, le bois, le bois, ça veut dire le haut, les fenêtres, donc, firent leur apparition. C'était de pauvres pinaises épuisés par le jeûne, épuisé par le jeûne, كان بحال كانوا صايم ضرهم الجوع. Et le froid de l'hiver, البرد ديال الوقيته ديال البرد. Donc, le froid de l'hiver. Elles étaient un brin poussiéreux et toutes plates, comme vidés de leur sang. On a une description des pinaises. Donc, quand nous installâmes dans cette pièce, leur tribu jouissait d'une grande prospérité. Na personnification. Donc, ma mère leur déclara une guerre totale. C'est une hyperbole. يعني دارت عليهم واحد الحرب كاملة. Elle utilisait, elle, c'est sa mère, elle utilisait tous les moyens pour en venir au bout. Elle employa des méthodes brutales. شو فيف، بزاف ديال الحويجات اللي دارت. كانوا كيديروا داك لو شو فيف هو جير سوفر. السوفر هو ديك لا ماتير اللي كتكون صفراء. بلا دابا نقولها لكم، مشات لي من بالي. لو سوفر، شو فيف، سوفر، pétrole, usa de pratiques plus sournoises.
لو سورنواز هي اللي تتكون زعما بلي سورنواز تافودير تتكون تنقولوا راه سيت اون بيرسون اللي هو سورنواز، كيكون حرامي في عقلو، تيبان لك يلفي سومبلون بان مزيان ولكن الانتيريور ديالو راه خطير. دونك الي سورنوا، ان اوم سورنوا، اون فام سورنواز، ou bien une personne اللي هو سورنواز. دونك طاليسمان راه كنت تعرفوها راه شناها هي ديال الفقيه، داك لاميلوت اللي كيدير الفقيه، دوك الكتوبه الكتيبات، بودر ديفير اشوتي شي ان فيزور دو ميراكل. ميراكل هي المعجزه، فيزور دو ميراكل تافودير واحد راه تيبيع بحال داك اللي كيبيع الدواء ديال البرغوث وداكشي. بيان الكبريت هو، انا عاد تفكرتها، الكبريت هو داك اللي قلت لكم قبيله راه صفر، تيكون صفر. وهذا فين هو؟ سوفر هو الكبريت، ها السوفر هو الكبريت، انا تفكرتها كبريت. بيان 151 نشوفو 152. 152 donc invocation. Seules quelques familles avaient résisté au massacre. الماساكري كلكا هي الماساكري هي لا تيوري، هي القتيل وداكشي. دونك اللي كانت كضرب حيت هي دارت عليهم ان غير اللي هي توتال. دونك leurs membres dégénérés traînaient une existence lamentable le long des chevrons et des solives de notre plafond. plafond الفوق تيكونوا فيه هاد البكري كانوا الفوق كتلقى العواد وتلقى الخشب، راه كاين حتى دابا كتمشي لشي اوطيل قديم ولا شي سيد ولا شي حاجه، شي ميزون دون لا بريري ولا شي حاجه، كتلقى السطح ديالها فيها العود وفيها التقابي وفيها. دونك هنا اش قلنا سولي بلافون. دونك il ne se reproduisait plus et quand par inadvertance l'un d'eux s'aventurait loin des hauteurs il se savait condamné. شي وحدين الا زلقوا ليها ولا داكشي راه غادي يعرفوا راسهم بانهم راهما تا هما غادي يكون بحال الاخرين يموتوا وتقتلهم. venir apporter les doigts de l'homme était une manière de suicide ou l'intihar, une façon comme une autre d'en finir, de fuir au plus vite de ce monde et ses misères. هنا تيهضر لنا على لي موش لي كوروني دي موش، تافودير قالك بان الرصاد ملي تيكون البرد تيكونوا داخل، ملي تيجي الصاد تيخرجوا ميتين وضعاف، وهذه شويه تدير عليهم الى il utilise tous les moyens. Pourquoi? Pour les massacrer, pour les tuer, pour les chasser de la maison. Cependant, les mouches prospéraient de jour en jour. Tous les matins, ma mère les chassait à grands coups de torchon. العيلة بكري كانت تهز واحد الطرشون واحد الزيف وتبدا تشير، كتخرج الدبان من شر. Donc elle sortait par la fenêtre avec des bourdonnements de colère. Le rideau déplié, nous étions à l'abri de ce déplaisantes bestioles. هما هادوك لي bestioles هما اللي موشو داكشي. Bien, quelqu'un, une plus risée continuait à faire quelques-unes plus risées, plein de riz, ça veut dire حرايميين، فيهم تحرميات. Continue à faire des rondes dans le pénombre de la pièce. شي وحيدات تيبقاو يدوروا من هنا ويديروا تحرميات ديالهم داكشي، ولكن ما داكشي ما واكلش مع مو. Dès la première journée de chaleur, ma mère enleva les nattes de chanvre, roula et la cacha derrière le lit. راه ملي تيبدا الصيف راه بنادم تيحل الشراجم وتيبدل لي طابي وتيبدل هادي ويجمع شي حاجه اللي كان دايره ديال الشتا راه تيجمعها. دونك لي ماتلا هنا سيت اون غراداسيون، دارينا اون غراداسيون. enleva la natte, roula et cacha. Lavait un grand eau. Les matelas reposaient directement sur le sol, lavaient à grande eau. À grande eau ça veut dire تصبنهم بالماء بزاف، تيبقى الماء تيقول لك ما تيجري. Donc les journées devinrent longues, la salle du مسيت هنا غادي نرجعوا ليكول. jugée trop chaude et étroite. علاش؟ حيت ملي تيكون الصهد راه خص تيكون غتعود عندهم لا شالور بزاف ولي كالوري تيخرج بنادم تيعود يخرج لي كالوري كثر من اللازم. Bien, fut abandonné, nous déménageâmes un matin nos planchettes et nos encriers. Les planchettes راه هما اللوحات اللي كيكتبوا فيهم، ولي زونكري هما دوك المحبرات اللي كيديروا فيهم الحبر، باش كانت بشكري الريشه والحبر، ما كانش ستيلو قليل. دونك تيدير حنا قرينا بالريشه والحبر. كان لونكري سا فو دير لا طابل بيتر، وكاين لونكري الوسط
كتكون الطابلة فيها جوج، واحد حدا واحد ديال الخشب، وفيها واحد التقبة هنا، وديك التقبة تيخشيو فيها لونكري. لونكري هي المحبرة، وديك المحبرة تيعطينا الأستاذ المداد تنديروها تما. وكاينة المنشفة، المنشفة ورقة كتمص كتجر إلى أبسورب ديك الليكيد وداكشي اللي غادي يوسخ لك وتنكتبو. كانت عند الطلبة الفقهاء، وعند راه كاين الفقهاء اللي باقيين دابا تيكتبوا بالسمق. السمق تيردوه بحال الحبر. بكري كان في المدرسة الحبر، شوية ولاو ستيلوات وداكشي، تطورت القضية. بيان، هنا قلنا étroite, abandonnée, فين وصلنا هنايا. Donc, les planchettes et les encriers, et l'école fut installée dans un petit sanctuaire sanctuaire واحد السيد حداهم. Deux pas plus loin, ce mausolée abrite. الموزولي هو نيت السيد بحال الضريح. abrité la tombe d'un saint, les gens ميت فيها شي واحد بحال هنا تتشوف سيدي بن عاشير، سيدي بن محمد بن سليمان، سيدي ما عرفتش داكشي، بحال مراكش فيها 7 رجال، وهي غدا. قالك المغرب موطن سميتو ديال السادات، والعراق موطن ديال الانبياء. معليش هذا سيتين هادي صافي، نضحك معاكم شويه بس. بيان، هنا les gens du quartier ignoraient son nom, mais les jeunes filles qui désiraient se marier dans l'année venaient le jeudi faire 7 fois le tour du tombeau. tombeau هو التقبر ديال هذاك اللي مدفون تما. والبنات هذه سيتين ابيتيد، ما يقدرش الانسان يحيد لي زابيتيد. حنا نحيدو علينا لي زابيتيد ou bien oublier notre passé. هذه راه c'est un aspect ou des actes coutumes qui fait partie de notre. بقال دابا تيقول لها سيري للسيد وحيدي هذا، لوحي هذه، سيري لديك عيشه البحريه، لوحي مع الكارسون تما، ولا داكشي ليسونسيال. المهم سوسون هادوما لا سيبرستيسيون. دونك طومبو راه قلنا هي القبر ديال هذاك حداه. تيقول لك الدربوز، تنقول سميوه حنا الدربوز بالدارجه. تمشي المراه عند راسو وتبقى تبكي وتبقى تطلب الله وما عرفتش داكشي. دوطر بيرسون ايتي دونك هاي حنا وصلنا هنا. دوطر بيرسون ايتي donc étaient enterrés هي مدفونين. étaient enterrés dans cette grande salle d'une fraîcheur de paradis. fraîcheur de paradis بحال الجنة وداكشي هذا، استغفر الله. المهم une niche dans un coin indiquait la direction de l'Orient dès le premier jour à l'appel du muezzin. muezzin هي المؤذن، muezzin. le faqih nous imposa silence, il nous envoya faire nos ablutions. les ablutions هو فرائض الوضوء à la petite fontaine circulaire qui chantonnait dans un coin. هذه لا فونتين تكون لداخل، دائما كتلقى واحد الخصة ولا شي حاجة كتسيل بالماء وداكشي. المهم تكون زوينة لداخل، بيا تما كيتوضاو هما هادو. donc petit et grand كبار وصغار alignés derrière une maître, nous nous acquittâmes avec gravité du devoir de tout bon musulman. La prière est rituelle 2 fois par jour pendant tout l'été. Les mêmes cérémonies eurent lieu. cérémonies هما الحفلات كانوا دايما تيكونوا هما. donc هنا le changement de décor, la lumière si douce qui tombait des ouvertures latérales, une certaine bienveillance sur le visage du frère eurent un effet très heureux sur ma santé. Physiquement, هنا c'est une énumération. Physiquement et morale, physique et morale, je me mis à aimer l'école. physique et morale, je me mis à aimer l'école. bien. من بعد غنشرح وجهي. دابا سمحوا لي 4 مرات كندير حيت كنحضر راسي بعيد عليا شويه، ما لي مويان شويه موديست. ما ميموار في دو ميراكل سي une hyperbole. ما ميموار في دو ميراكل هي معجزه. de 10 lignes sur ma planchette, je passais à 15, je n'éprouvais aucune difficulté à les apprendre. زعما تجي حاجه من 10 نقص ل 15 ولا تيحفظ مزيان ولا بخير. دونك هاد التحويله هادو كانت عليه مزيانه، رجعت عليه بالخير. Un vendredi, mon père, gonflé d'orgueil, raconta à ma mère la conversation qu'il avait eue la veille avec mon maître rencontré dans la rue. Le frère lui avait assuré que si je continuais à travailler avec autant de cœur et d'enthousiasme, je deviendrais un jour un savant dont il pourrait être très fier.
يعني هنا الفقيه راه راشق عليه قال له راه بقى بحال هكا راه واحد النهار غيعود عالم. Certes, ce n'était pas le but que je poursuivais. Le mot savant évoquait pour moi l'image d'un homme obèse à figure très large, frangée de barbe. يعني بالنسبه ليه هو راه هذا بالنسبه ليه السافون ماشي هو لو بيت ديالو، ما بغاش يكون هو سافون، بغا يكون شي حاجه اخرى. وبالنسبه ليه لو سافون تعطيه ليماج دان نوم اللي هو غليظ، الفيغوره ديالو دايره ما عرفتش داكشي ما حاملش ليسونسيال، ما بغاش هو هكا. او دار لنا ديسكريبسيون ديال هذاك اللي تيشوف فيه فقيه. دان فيتمون امبل اي بلون دو توربون مونيمونتال. هنا سيت ان ايبربول توربون مونيمونتال. نافي اوكين اونفي دو ريسومبلي ان تيل اوم. ما تعجبوش هو كاع ما هذاك الفقيه ما تيحملش هو كاع يكون عنده غليظ كرشو غليظه وكيدير الرزه بحال اللحيه عنده فرونج عنده هادي، ما بغاش هو داكشي. J'apprenais chaque jour ma leçon parce qu'il me semblait que mes parents m'en aimaient davantage et surtout j'évitais ainsi la rencontre avec la lancinante baguette de كونياسي. هنا تيحفظ وخايف تيحفظ وموجد راسو حيت والديه فرحانين بداكشي وتيبغيوه وتيخاف من العصا ديال الفقيه. Donc je m'étais tracé à vague programme jusqu'au déjeuner. J'apprenais avec ferveur des versets. Les versets هما ديال القرآن tracés sur ma planchette. كانوا كيكتبوا وتيحفظوا. هادو الطريقة ديال الحفظ بكري كانت تيبدا يحفظ تيبقى يحك فوق لا بلانشيت يدو تيمسح ويبقى يحك ويعرض على راسو وتيكتب. Tracé sur ma planchette. Dans l'après-midi, je m'accordais de bonne heure de rêve, tout en faisant semblant de scander de paroles sacrées. À cette récréation, je devais tout mon entrain. Donc mon esprit s'échappait des étroites limites de l'école et s'en allait explorer un autre univers. Donc là, il ne subissait aucune contrainte. Dans cet univers, je n'étais pas toujours un petit prince auquel obéissaient les êtres et les choses. Il m'arrivait parfois de devenir homme, l'homme que je souhaitais être plus tard. هذا واحد العالم ديالو هنا راه قلنا هذاك النهار قلنا راه عنده عالم اخر وهو راه il est différent des autres enfants de son âge. donc عنده il rêve, il aime l'invisible وهو غادي. هنا je me voyais simple et robuste, il y a fort, très fort, il est puissant, portant des vêtements en laine grège. Donc les yeux pleins de flammes, là c'est une métaphore, les yeux pleins de flammes c'est une métaphore. Bien. Vêtements de l'air, les yeux, هنا راه دارينا énumération وفي وسط énumération كاينه une métaphore et le cœur débordant de tendresse والحنان. Donc هنا la nuit sous ma couverture, سمحوا لي بلاتي excusez-moi. Bien. هنايا شنو قال؟ la nuit في الليل sous ma couverture تحت الفراش ديالو je poursuivais le même songe هو le rêve هو الحلم. Je construisais et reconstruisais ma vie avec ses multiples aventures, ses rencontres, ses actions délicats. هنا c'est une hyperbole, c'est une énumération alors que les actions d'éclat c'est une hyperbole. هنا jusqu'au moment où d'immenses îlots, les îlots هما العبيد îlots ou bien esclaves noirs venaient séparer les éléments patiemment ajustés et rendre aux choses ce monde à peine naissant. Tout se brouillait dans le noir de la nuit, surgissait de temps à autre, comme emporté par le remous. Les remous, tourbillon ou bien des mouvements massifs, تحركات اللي كثيرة. هنا comme emporté par le remous, c'est une comparaison. Les remous هما tourbillons ou bien des mouvements massifs. Les fragments هاد les fragments هما les débris بحال لو ريست ديال شي حاجه اللي بحال تشتات ولا شي حاجه. ايبار هي ديسبيرسي تشتو لي ديبري اللي تيكونوا مشتي بحال دابا اللي تهرس الكاس راه دوك لي ديبري ديالو كيتشتو هما هادوك فراغمون ايبار.
de mon univers. L'univers هو العالم ديالو. Donc le matin je reprenais mes occupations. الصباح في الليل تيكون هاكا، وفي الصباح راه تيعاود تاني لي زوكوباسيون ديالو. شنو هما لي زوكوباسيون؟ تينوض عاوتاني تيهز الشكاكرا ديالو تيمشي للمدرسة، المدرسة اللي هي ليكول كورانيك. دونك هو راه دايما تيعيش اونتر المدرسة ولي جيب دو سا مير. هذا هو لا في ديال سيدي محمد. دونك هنايا nous étions un lundi. هنا الاثنين. Lorsque mon père renonça à ses habitudes, vint déjeuner à la maison. رجع هنا lundi ورجع. Donc هنايا رجع يتغدى، كاين شي حاجة هنا. Donc il nous expliqua que les djellabas de laine se vendaient moins plus qu'en hiver. هنا c'est une comparaison. قل من فصل الشتاء. Donc et qu'il avait l'intention de se lancer dans la fabrication des hikes de coton. عقلوا من هنا غتبدا المشكلة. هنا رحنا باقا في لا سيتياسيون انيسيال، ولكنها قربت دابا. هنا قربت. شنو رجع؟ ماشي من غير العاده ديالو، رجع نهار اثنين. واش قال لهم؟ قال لمو بان قال سون ايبوز، قال لها بان جلال صافي مابقاوش كيتباعوا مزيان بحال كيما في دابا راه دخل الصيف. دونك هنا غادي يعود الفابريكاسيون دي حيك. لي حيك بشحال هادي كاين فوال اي حيك. كان الحيك تديرو المرا بحال دابا هذاك الزمر اللي كيسميوه الفولار كبير هو، والفوال هو الزيف، والحيك كتلوي على راسها وداكشي. قال ليه دابا دو لين الجلالب ديال الصوف مابقاوش خدامين، دونك هو غادي يلفا سو لونسي في لا فابريكاسيون ديال لي حيك دو كوتون ديال القطن. دونك هنا سي زيتوف jouissent toujours des mêmes succès été comme hiver. بحالو تيشرح ليها دابا. les femmes de fesse ne peuvent sortir qu'enveloppées dans ces pièces blanches. العيالات كيبغيو بزاف ديال الفاسيات، لي فاسي. Aujourd'hui, ajouta-t-il, j'ai l'intention de vous emmener tous les deux au souk des bijoux. بغا يديهم للسوق ديال الذهب. غنوقفوا هنا. On va s'arrêter ici pour vous expliquer un peu et voir شنو كاين. بيان. هنايا قلنا بان نهضروا على لو شابيتر لي زيفينمون غولاتي دون لو تكست اللي قرينا راهم كانوا ابري لا فيت داشورا. يعني فيت داشورا حدو شابيتر 7 مع الكمالة ديال شابيتر 7 مع كملت لي فيت لي زيفينمون ديال عاشورا. بيان. لي زيفينمون او ليو اون ايتي. هنا هاد الاحداث راه بدا ليتي، بدات لا بيريود دو شالور بيان سور. دونك هنايا اشنو غيوقع ملي بدات لا بيريود دو شالور؟ الو لا سال دو مسيت ا ايتي رومبلاسي بار سيل دي موزولي. بدلوها، تحولوا، زون ديميناجي للسونكتيير اللي حداهم. قال لك دو بارا كاين واحد السونكتيير ودخلوا للموزولي ديالو. بيان. لو ديبلاسمون دو ليكول هادي سي اون كيستيون اللي كتحط. كيقول لك واش لو ديبلاسمون دو ليكول ا اي دي زيفي بوزيتيف سور لو ناراتور ولا لا، واش اثر عليه ولا عجبو الحال ولا شنو ولا ما عجبوش. اش نقدروا نقولوا هنايا؟ راه قال لنا هو شونجمون دو ديكور فيزيك اي مورال. شونجمون دو ديكور فيزيك اي مورال. دونك هنايا لو شونجمون اللي تبدلات اي دي زيفي اللي هما بوزيتيف، اللي هما مزيانين. الفيغور دو سيرا شناهم؟ شنا لينيميراسيون، شنا الميتافور، شنا لي بيربول. كانوا بزاف ديال لي بيربول، كانت لينيميراسيون، والميتافور كانت قليله وداكشي. بيان. هنا قلنا لو ناراتور n'éprouvait pas l'avenir d'un savant. واش vous êtes d'accord ou non؟ واش كيعجبو l'avenir d'un savant ولا لا؟ non, il n'aime pas l'avenir d'un savant. donc il poursuivait. ce n'est pas داكشي اللي كان باغي هو. بيان سور فهمتي، راه قالها هو، راه شرح لنا تما. قال لك انا ماشي لو سافون اللي باغي، ولكن جو poursuivais شي حاجه اخرى. دونك لي بارون ليمي دافونتاج ايفيتي لو كو. علاش بغى يعود يقرا مزيان وبغى يدير لان والدي عنده دو ريزون تما. لي دو ريزون اللي جعلته يعود يقرا مزيان ويحفظ. كاين والديه حيت ولاو تيبغيوه وشافوا هما تيبغيو داكشي وخاصو يقرا، وكاين الخوف مناش من لا باغيت ديال الفقيه، العصا ديال الفقيه. بيان. هادشي اللي نقدروا نقولوا ليه. دونك كاين دي كيستيون اخرين تنشوفوهم ان شاء الله في الامتحان. دونك راه حنا وصلنا دابا باش ما نطولوش الفيديو. اون فا ساريتي سي
و لا بروشين فوا ان شاء الله نكملوا الشابيتر ونشوفوا. حنا دابا راه قلنا الشابيتر الاول، من الشابيتر الاول حتى الشابيتر 8 شنو قلنا راها السيتياسيون انيسيال. علاش؟ شفنا في الشابيتر الاول étant adulte le narrateur se souvient de son enfance. بدا لينا هذا قال لك بان راه لي زيليمون ديكلونشور ديال هذيك هي الانسان ما تينعش في الليل ولو بوا دو سا سوليتيد. الشابيتر الثاني قال لنا شنو؟ قال لنا بان لو ناراتور ديتيست لو ماردي. علاش؟ حيت فيه ريسيتاسيون، فيه هادي وفيه الضرب وفيه الخبيط ديال الفقيه. شابيتر 3 بدا لنا les premiers jours du printemps. Le narrateur et sa mère sont invités chez Lella Aïcha. Les deux femmes se livrent à des commérages. عاود لينا شنو طرا ما بين لالا عائشة ومو. Donc 4, chapitre 4. Dans une atmosphère détendue, le frère annonce aux élèves de la décision de commencer les préparatifs de l'Ashura. Donc في الشابيتر 4 الفقيه هضر مع هذوك الوليدات ديال سميتو ديال ليكول كورانيك اللي هي المسيد باش غادي يبداو. قال لهم راح قربنا نبداو ولا غنبداو لي بريباراتيف دو لاشورا ديال لا فيت داشورا. دونك 5 لو فقيه répartit les tâches aux élèves. Préparation pour l'Ashura. La mère emmène le narrateur pour lui acheter des vêtements neufs. Donc le marchandage de la mère. شتو راه قال لنا بان دونك مو كتعرف دير نيغوسياتريس. دونك و نيغليج داك اللي غادي نيغليجي لوفر. دونك ما تبقاش تعاود معاه الهضره كي تعطيه هي لوفر تي نيغليجي لوفر كتمشي بحالها. فقال لك امي كتفهم مزيان في لو فيت داشوتي اي لو فوندر ديال هادشي ديال البيع والشراء. كتعرف فيه مو كتمارشوندي مزيان كتنيغوسي لي بري. الوغ 7 شابيتر 7 راه شنا قلنا كونساكري كله العيالات تشراو الماتيريال لي زانسترومون دو ميوزيك وكان كله تو لو شابيتر 30 a été consacré à la fête d'Ashura. شنا هو سيدي محمد شنو طرا لي تما؟ راه مشى حسان ووجد راسو ونعس فيقاتهم مع ثلاثه وقال لكم ما مير في امبيتويابل نوضاتو حك عينيه جا الناس سوملونبيل. هضرنا على هادشي كامل وقال لك راه مشى عند الكوافور وما تيحملش الكوافور. كان كوميراج ديال الكوافور مع الاخرين وجرحوا داك الكوافور وخرج وباه شرى لي داك السيرج بور لا روميتر او فقيه كوم ان كادو ديال عاشوراء وعطاه الفليسات باش يعطيهم ليه. دخل هو كوم ان برنس وقال لنا عطانا السميه ديال البرنس شكون هو. عطانا السميه ديال لي زاليف هذوك الوليدات ديال المدرسه عطاهم سميه وقال لك اونيفير ولات هذه دو غيف ولا او ليو باش تكون ان ليو دو فيكساسيون اي دو بينيسيون و دو شاتيمون وديال الضرب ديال الكونياسي ولات فيها الفرحه والانتوزيازم ولات لا جوا ولاو الدراري فرحانين. الشابيتر 8 راه شناه اليوم باش بدا بلا بيريود دو شالور وحكى لنا على مو. قال لك بان راه كاين لي موش كولوني دو موش ودارت عليهم واحد لاغير توتال و الى يوتيليزي تو لي مويان بور لي شاسي دو لا ميزون. وهضرنا على المسيد تحولات وداك التحول ديال المسيد كان عليه هو ايفي بوزيتيف بور لوي. وقال لك انا بديت تنقرا مزيان علاش؟ لان مي بارون ايمي والفقيه بور ايفيتي الضرب ديال لي كو ديال الكوغناسي ديال الفقيه. وقال لك بان الفقيه تلاقى مع باه وقال له خاص هاد الدري الا بقى يسيل كونتيني كوم سا دونك ان جور يل ديفيندرا واحد صابون. هو قال لك انا جو نيم با هاد الميتي اللي بغى يعطيني الفقيه هاد ليكزيرسيس هادي اللي بغا نديرها اللي كيفكر الفقيه باش ندير انا الميتي انا جو نيم با عنده حاجه اخرى هو. دونك هنا ساغيتي سي لا بروشين فوا. ميرسي دو مافوار بريتي اتونسيون وسمحوا لي الا كنت ثقيلت عليكم شويه ولا هادي راه غير باش نشرحوا ان شاء الله. لا بروشين فوا نديروا دي زيكزامان نديروا دي زيكزيرسيس. Allez, au revoir et à la prochaine fois.